حاليا احنا بجناح اليابان. اليابان وين رايحين يا اليابان؟ شوفوا شوفوا، حاليا قاعد نشم شنو اللي بالتلفزيون عن طريق الجهازين اللي قاعد تشوفونهم. يعني بالضبط قاعد نشم الحين دخان المصنع قاعد يطلع بالضبط نفس. والله العظيم نفسه الثيل، والله العظيم الريحه. كأنك قاعد بحديقه. لا، بعد شنو؟ خلينا نشوف شنو اللي وراها. لافندر. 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 كله من خلال هالاجهزه هذه التعب وتخليكم تعيشون الجو او الفيلم اللي انتم قاعد تشوفونه. يعني باكر اذا في مشهد واحد ياكل برجر راح تشمون ريحه البرجر، بيتزا تشم ريحه شامبو. والله العظيم شامبو، ريحه شامبو. لا لا، وايد بدعوا، وايد ابداع. بالضبط، هذا مايكروويف متنقل، تحط اكلك. ترى وايد حار يا جماعه، وايد حار. تحط الاكل هني وش يسوي؟ يسخن لك الاكل بالمكتب، بالجامعه، اي مكان تسخن سلام. اكلك. يا سلام. تاخذه وتاكله. احلى من كذي ماكو. تعلقها كأنها جنطه وتوكل على الله.